A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shadaqallahu, shadaqallahul 'aliyyul 'adzim, wa shadaqa rasulun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minas syahidin was syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi'adadi halkik wa ridha nafsik wa zinati nafsik wa idda kalimatik wa ala alihi wa ashabihi wa adba'i ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Allahumma anfa'na warfa'na bil Qur'anil azim. Wahdina wa barik lana bil ayati wa dhikril hakim. Wa taqabbal minna khatmal Qur'an wa du'a'ana ya Rabbi Mawlana innaka antas sami'ul alim. Allahumma rizqna bikulli harfi minal Qur'an halawa wa bikulli kalimati minal Qur'an karama wa bikulli ayati minal Qur'an ulfa wa bikulli surati minal Qur'an sura wa bikulli juz'i minal Qur'an jazaa wa bikulli rub'i minal Qur'an rihad wa bikulli nisfi minal Qur'an imah wa bikulli sulsi minal Qur'an sabata wa bikulli raf'in minal Qur'an raf'ah wa bikulli fathin minal Qur'an farhatan wa fuduha wa bikulli kasrin minal Qur'an kaswah wa bikulli waqafin minal Qur'an qaya. Allahumma rizqna bil alihi amna wa imana wa bil ba'i baha'a wa barakah wa bil da'i dawbatan wa tawfiqah بالثاني ثروة وثوابا وبالجيم جاها وجلالا وبالحاء حلوا وحياء وبالخاء خشوعا وخشية وبالدال دولة ودليلا وبالذال ذهنا وذكاء وبالرأي رحمة ورجاء وبالزاي زهدا وزكاء وبالسين سعودا وسلاما وبالشين شكرا وصرافا وبالسين صبرا وصداقا وبالضاد ضاعا وضلاعا وبالطاء طاعة وطهارا وبالياء دفرا ورافا وبالعين عفوا وعافية وبالغين غنى وغنيمة وبالفاء فوزا وفلاحا وبالقاف قربا وقناعا وبالكاف كمالا وقراها وباللام لطفا ولقاء وبالميم مغفرة وتاعا وبالنون نورا ونجاة وبالواو سعة وولاية وبالهاء همة وهداية وبالياء إسراء ويقينا. اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واسر عمراتنا واشف مرضانا واقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا واصلح حاجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا وتجاوز عن سيئاتنا وامح ذنوبنا وانصر سلطاننا واصلح ديننا ودنيانا ورد لساننا وقوي أجسادنا وقوي أجسادنا وفرح أحبابنا وخر أجسادنا ستسول أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وانظر أولادنا وديارنا ثبت أقدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين يا حرد هذا القرآن العظيم
اللهم اهدنا وبارك لنا في الآيات والذكر الحكيم. اللهم تقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان منا في تلاوة القرآن من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن مواضعها أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو صفي أو سوء الحال أو تعجيل عند تلاوة القرآن أو كسل أو سرعة أو زيخ لسان أو وقف بغير وقوف أو إدخام بغير مدخم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إغراب بغير ما كتبه أو قلة رغبة ورهبة عند آيات الرحمن أو آيات العذاب. اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا واكفنا مع الشاهدين. اللهم نور قلوبنا بتلاوة القرآن وزين أخلاقنا بجاه القرآن وحسن أعمالنا بذكر القرآن وبيض وجوهنا ببركة القرآن ونور أبداننا بنور القرآن ونجنا من النار بكرمة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شافعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار بحرمة القرآن ويسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة بالقرآن الكريم أحصل مقاصدنا واقض جميع حاجاتنا بالقرآن العظيم واشف جميع أسقامنا بحرمة القرآن وتمم آمالنا ببركة كلامك القديم وهون علينا سكرات الموت بجاه القرآن الكريم يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا أداء بالقلب وحب الخير والسعادة والبشارات من الإيمان. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أدواه جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. استجب دعنا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.